السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في هذه السلسلة. فكما وعدتكم سابقا، سلسلة تتضمن مجموعة من دروس تعلم قراءة اللغة الفرنسية. فهذه الدروس هي جد مبسطة، سنتعلم فيها قراءة اللغة الفرنسية خطوة بخطوة من الأول حتى إتقان قراءة هذه اللغة. فهذه السلسلة هي موجهة للكبار والصغار أيضا. فلنبدأ على بركة الله. فأولا كي نقرأ اللغة الفرنسية لازم نعرف حروف هذه اللغة بالتفصيل، يعني لازم نعرف الحروف كي نستطيع قراءتها. فحروف اللغة الفرنسية هي 26 حرف تعرفنا عليها في الدرس الأول في القناة بالتفصيل. لا بأس سأعيدها معكم مرة أخرى. فالحروف تبدأ ب A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. فبالنسبة لهذه الكتابة، يعني هذه الحروف الكبيرة تسمى ماجيسكول، وهذه الكتابة الصغيرة أو هذه الحروف الصغيرة تسمى مينيسكول. فسأعيد قراءة الحروف مرة أخرى، ولكن هذه المرة رددوا معي: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. إذن فهذه هي حروف اللغة الفرنسية. فهذه الحروف تنقسم إلى قسمين: les voyelles et les consonnes. فلي voyelles هما 6 أحرف، هما A E I O U Y. A E I O U Y هادو يسموا ب les voyelles. فلي consonnes هما B، يعني باقي الحروف اللي بقاو من لي فوايل هما B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Z. فهادو هما لي كونسون، يعني هادو حروف عادية لي كونسون. فهاد لي فوايل اللي هما A E I O U Y الدور نتاعهم هو كنستعملهم باش نقرا لي كونسون. فميمكنش ليا باش نقرا لي كونسون اللي هما B C D F etc. فميمكنش ليا نكون كلمة من B حداها C حداها D، فلازم نفرقهم باللي فوايل. فكيف قلت سابقا، الدور نتاع لي فوايل هو بحال الشكل في اللغة العربية، بحال الفتحة والضمة والكسرة. هذاك هو الدور نتاع لي فوايل، كنستعملهم مع لي كونسون باش ننطقهم. فمثلا عندي B plus A ça donne با. فميمكنش ليا نقول B بوحدها، فلازم يكون حداها فوايل. فكنقول يا اما با يا اما ب اما بي بو etc. بالنسبة لسي، مثلا سي حداها او كنطقها سو. بالنسبة لدي، مثلا دي بلس اي سادون دي. فهادو غير بعض لي زيكزامبل اللي غادي نشوفو فيهم كيفاش كنربط ما بين فوايل او كونسون. اف بلس او سادون
فو. وانتبهوا هنا للنطق، فكما قلت سابقا النطق هو ضروري ومهم، يعني لازم تنطقوا الحرف بطريقة سليمة وصحيحة. إذا انتبهوا معي إلى النطق. ف F plus U ça donne FU. G plus O ça donne GO. Go. J plus E ça donne je. Je. K plus Y ça donne qui. Qui. L plus E ça donne le. Le. M plus I ça donne mi. Mi. N plus A ça donne na. Na. P plus E ça donne peu. Peu. Q plus U ça donne Q. Q. R plus O ça donne ro. Ro. S plus I ça donne si. Si. V plus A ça donne va. Va. Z plus E ça donne je. فهذه بعض الأمثلة نتاع دو لتر الأول كونسون والثاني فويل، فكيتنطقوا على هذا الشكل. فهادو فقط بعض الأمثلة. الآن غنمروا نتعرفوا على لي فويل، ولكن هذه المرة لي فويل كومبوزي. ففي الأول قلنا أن لي فويل هما A E I O U Y، ولكن هذه المرة غنشوفوا فويل كومبوزي، يعني لي فويل مركبة. كومبوزي هي مركبة، يعني عندنا دو فويل واحد حدا الآخر. مثلا AU. AU غنلقاوها في شي كلمة، غيخصنا ضروري نعرفوا كيفاش كتنطق AU. فما يمكنش نقول AU مي كتنطق ب O. O. Exemple pomme. pomme. فهنا pomme كتعني الكف أو راحة اليد. pomme. دونك A إلا كان حداها U كتنطق O. بالنسبة ل AI. AI كتنطق A. A. Exemple frais. frais. فبالنسبة لي فخي هما المصاريف أو الرسوم، يعني مثلا لي فخي دانسكريبسيون رسوم التسجيل أو مصاريف التسجيل. دونك AI كتنطق ب A. AIE أيضا كتنطق ب A. A. Exemple T. T. بالنسبة ل T هي غشاء الوسادة أو يعني غطاء أو غشاء الوسادة يسمى ب T. دونك AU كنطقوها ب O. AI كتنطق ب A. AIE كتنطق أيضا ب A. بالنسبة ل EI. EI كتنطق A. أيضا كيتنطق ب A. Exemple 13. A. 13. بالنسبة ل EAU يعني هنا عندي 3 فوايل. EAU كيتنطق ب O. O. Exemple rideau. دونك O. rideau. لو هو الماء. دونك EAU كتنطق ب O. بالنسبة ل OI. OI كنطقوها ب wa. wa. Exemple roi. roi هو الملك. فهنا بالنسبة ل 13 كتعني رقم 13. rideau كيعني ستار. roi كيعني ملك. roi. دونك او اي تنطق ب wa. الآن او حداها او كتنطق ب او. او. Exemple sous. sous يعني تحت. sous. دونك او او كتنطق ب او. بالنسبة ل اي. اي تنطق ب oui. oui. Exemple cuir. cuir. cuir هو جلد هو الجلد، يعني جلد الحيوانات ليس جلد الإنسان. cuir. ف EI تنطق ب A. Exemple 13. A. EAU تنطق ب O. rideau. OI تنطق ب wa. roi. OU تنطق ب ou. Exemple sous. UI تنطق ب oui. cuir. Exemple نتاع cuir. فالآن غنمروا نتعرفوا على دي زيكزامبل أو أمثلة، غنشوفوا بعض الكلمات اللي غنطبقوا عليهم هاد الشيء اللي تعلمنا. فالمثال الأول
عندي قام. فهنا قلنا جي لحداها او كتقرا غو غوم. دونك هادو اللي بالاحمر هما لي فوايل. فالا ما كانش عندي لي فوايل ما يمكنش ليا نقرا هذه الكلمه، فما يمكنش تكون الجي حداها ام ما يمكنش نقراها. دونك ضروري من لي فوايل باش يمكن ليا نقرا. دونك غوم هي الميمحات. وهنا غتقولوا لي علاش درنا دوزيم يعني جوج من ام. فهنا كيتسمى دوبل كونسون، كنستعملهم بحال اللغه العربيه فاش كنستعملوا الشده، فبالفرنسيه كندوبلو الكونسون يعني كيتسمى دوبل كونسون. فهنا كنقرا غوم. فهنا مثلا الا عندي غير ام وحده فغنطق غوم. ولكن حيت عندي دوزيم فكنقول غوم. كنضغط على هاد الام. ليكزامبل الثاني ناج. فقلنا اي كتنطق ب اي ناج. دونك كيف قلت سابقا ضروري من لي فوايل في الكلمه باش تنطق. دونك اي كتنطق ب اي ناج. فهنا غوم هي ميمحات، ناج هو الثلج، لا ناج هي الثلج. مور. ف ام حداها او فوايل او كتقرا مور. فبالنسبه للمور هو الجدار مور. بيسيكليت. فوالا هادو اللي بالاحمر هما لي فوايل. دونك بيسيكليت. فبيسيكليت كتعني دراجه هوائيه. بغوس. دونك لي فوايل اللي عندي هما او دونك بغوس كتعني فرشاة بغوس. الكلمة الموالية فيل كتعني مدينة. دونك في بلس اي سادون فيل. هنا عندي دوبل كونسون فيل. نوي. فسابقا قلت ان اي كتقرا وي نوي. هنا تي في اخر الكلمه لا ننطقها نوي. امي صديق. بالنسبه لنوي كتعني ليل. فقلنا ان او اي كتقرب وا. دونك هنا نوا. بالنسبه هنا اكس لا ننطقها. دونك نوا هو الجوز نوا. الكلمه الاخيره سكر. دونك سكر هو السكر. وبهذا كنوصلوا لنهايه الدرس الاول. تعرفنا فيه على اساسيات القراءه، شفنا الحروف او لي زالفابي، تعرفنا على اقسام الحروف اللي هما لي فوايل اي لي كونسون، وايضا شفنا لي فوايل دوبل اللي ضروري نعرفهم باش ننطق الكلمه، وشفنا لي فوايل كومبوزي اللي كيتستعملوا بزاف واللي ضروري نعرف كيفاش كيتنطقوا لانه غالبا كنلقاوهم في كلمات وخصني نعرف كيفاش كيتقراو. شفنا دي زيكزامبل. نتمنى يكون كلشي واضح لكم، ونتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله.